السلام عليكم. غادي ندوي على مستجدات فريق الوداد الرياضي، ولكن قبل كل شيء نوضح واحد النقطة الله يخليكم. فأنا هذا البرنامج هذا دايرو من أجل أنني نوصل لكم الأخبار ديال جميع الأندية الوطنية، فكل واحد عنده الرأي ديالو. قد نكون أنني أصبت وقد شي بعض المرات نكون أخطأت، ولكن تنحاول قدر الإمكان أني نوصل لكم المعلومة بالشكل الصحيح. تنعتذر منكم إذا كنت ما وصلت لكمش بشكل صحيح، ولكن نعمل كل يوم على أننا نحاول أن نوصل لكم المعلومة بالطريقة الصحيحة، وشكرا لكم على تفاهمكم. كيف ما تنعرفوا جميعا ان فريق الوداد الرياضي ارتبط الاسم ديالو مع عبد الله بن عوده المستثمر السعودي، وكيف ما خرج مع الاخوان في راديو ماس ياكد على انه عنده رغبه جامحه باش يستثمر في فريق الوداد الرياضي. وطبعا اكد على انه بعد نهايه الموسم الرياضي الحالي غادي يجتمع مع السي سعيد الناصري من اجل انهم يشوفوا كيفاش ممكن انه يستثمر الفلوس ديالو مع فريق الوداد الرياضي. تتبان لي بان هذه النقطه نقطه ايجابيه، بحكم يجيك واحد المستثمر. كيف ما تنعرفوا حنا الناس الخليجيين فهما الناس اللي لاباس عليهم، بحكم عندهم استثمار تما كبير من ناحيه الابار النفط، من ناحيه انهم تيستثمروا في بزاف ديال الحوايج. غادي يكون استثمار مهم فريق الوداد الرياضي. بزاف الناس غادي يتسائلوا شنو غادي تكون عنده الاستفاده ديال هذا الشخص هذا من فريق الوداد الرياضي، او انه شنو غادي يقدم له فريق الوداد الرياضي. كيف ما تعرفوا حنا الكره في البلاد فما كاينينش الناس او الرعاة او المستشيرين اللي تيضخوا مبالغ ماليه مهمه في النوادي. اي نادي كيف ما كان بغى يكون في المغرب فدائما تتشوف التوني ديال الفرقات تلقى فيه بزاف ديال الشركات، باش يلا في الاخر يبقى يشد من هذه الشركه 20 مليون، هذه الشركه 30 مليون، هذه الشركه 40 مليون. ما عندناش الثقافه ديال اننا نستثمروا في الكره، او تجي شي شركه تعطيك 3 المليار او 4 المليار او 5 المليار. فبالنسبه لي استثمار مهم، غادي يضخ في خزينه النادي مبالغ ماليه مهمه. كذلك هو غادي ترفع القيمه ديالو، بحكم انه اسم سعودي مستثمر في فريق الوداد الرياضي، غادي يكبر الاسم ديالو. كذلك غادي تزاد له الشهره، كذلك داك البريستيج والحضور ديالو في المنصه الشرفيه في ستاد دونور في المقابلات، سواء اللي غادي تكون في البطوله الوطنيه او في المسابقات اللي غادي تشارك فيها فريق الوداد الرياضي. طبعا هو غادي يحس بانه شخصيه مهمه جالسه في المنصه الشرفيه ضارب جمهور الوداد. كذلك اللي تيفو من هنا واحد الحدث اللي غادي ترفع له القيمه ديالو. طبعا حنا تنعرفوا بعنا هنا في المغرب اللي انا واحد الحاجه اللي تتاثر فيا، ولا واحد الحاجه اللي قد انا نقول ما واخداش حقها، وهو ان مثلا الفرق الكبيره في المغرب، مثلا ناخذوا الرجاء والوداد، هما القاطره ديال البطوله الوطنيه. فهاد جوج او ثلاثه الفرق، نقولوا الرجاء والوداد والجيش بنسبه اقل، فهاد ثلاثه الفرق مثلا عندهم واحد نسبه الجماهير بزاف. وكذلك النقل التلفزي خصو يكون مقسم ماشي بالتساوي. هاد الفرق ثلاثه الى عندهم واحد النسبه جماهيريه كبيره وكذلك نسبه مشاهدات كبيره، نحاول اننا نقسم داكشي على حسب نسبه المشاهده، ماشي فرقه عندها نسبه الجمهور ونسبه المشاهده كبيره تنقسمها مع نفس الفرقه مثلا تتفرج فيها واحد الجمهور، واحد شويه ديال الجمهور. التقسيم التلفزي او النقل التلفزي ما خصوش يكون بالتساوي. ثانيا على الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم على الاقل ترفع من القيمه ديال البطوله الوطنيه، بحكم 350 مليون. ديالاش 350 مليون؟ واش دلوطيل، واش اللاعبين اللي تصاب في المقابله، واش التنقلات مثلا من كازا للرباط، او من طنجه من طنجه لوجده، او الفرق الوطنيه كامله. 350 مليون راه تيخصو لها في جوج ماتشات ولا ثلاثه، 500 مليون ديالاش. فخصها على الاقل ترفع نسبه البطوله. كذلك تنعرفوا القيمه ديال كاس العرش والحموله اللي تتحمل هذه الكاس هذه. فعلاش الجامعه الملكيه او العصبه الاحترافيه ما يزيدوش في القيمه الماليه ديالها؟ تتبقى القيمه الماليه ديالها ضعيفه وضعيفه جدا. الانديه ديالنا الا بغاو الفلوس فتمشوا لا تيحاولوا على انهم بعد على الاقل ياخذوا البطوله او يتحتلوا الصف الثاني على المستوى البطوله الاحترافيه باش يمشيو يشاركوا في دوري ابطال افريقيا، او انهم يحتلوا المركز الثالث ويمشيو يشاركوا في كاس الكونفدراليه، او يشاركوا
في البطوله العربيه بحكم يعني العوائد الماليه ديالها. اما باش يعني في 350 د البطوله راه صراحه خصو يتعاد فيها اعاده النظر. نمشيو دابا يعني اللاعبين ديال فريق الوداد الرياضي، فكاينين بعض اللاعبين اللي ما قدموش الاضافه، كذلك هناك لاعبين اللي غادي تسالى العقود ديالهم. فكيف ما قلت الى جا هذا يعني المستثمر السعودي وضخ واحد المبالغ ماليه، مثلا نقدروا نقولوا حنا جبران تيتخلص ب 400 مليون للسنه، فغادي تزيدوا تقول له جلس معايا نعطيك 500 او 600 مثلا. عطيه الله الا جاو شي عروض كبيره من اوروبا او كذلك عملوا لا جاو شي عروض كبيره، فغادي تقول له جلس معانا غنعطيوك القد والقد. كذلك يعني غادي تولي تمشي تقلب على اللاعبين اللي يكون عندهم وزن عالي وتجيبهم يعني تستمر فيهم في الفريق. كذلك اللاعبين اللي ما قدموكش الاضافه، وخصوصا هناك لاعبين اللي ما قدموش الاضافه هذه السنه بحال مثلا اللاعب اوك يعني لعب ما لعبش الموسم كامل واكل شارب مخلص، فهذا تيزيد عليك عبء على الفريق. كذلك احداد منذ قدومه لفريق الوداد الرياضي ما قدمش الاضافه، بالعكس المستوى ديالو تراجع جدا على اللي كان عليه في السابق. يعني هناك لاعبين اللي ما قدموش الاضافه يمشي في حاله، حيت فريق الوداد الرياضي تابعينه مسابقات اللي كبار وكبار بزاف. تابعه مثلا يعني كيف ما قلنا يعني تابعه دوري ابطال افريقيا الموسم المقبل مع فريق الجيش الملكي، كذلك تابعوه السوبر الافريقي اللي يكون هذا العام هذا وكيف ما سموه السوبر ليغ. يعني ضروري خصو يكونوا عندك لاعبين من الطينه الكبار باش تواجه يعني دول افريقيه جنوب الصحراء، وكذلك تحاول انك تمشي النصف النهائي تشد فيه 3 المليار. يعني عندك مقابله وحده تمشي تلعب لاليغ بوغا المغرب، روتو في المغرب، توصل النصف النهائي، وديك الساعه غادي تشوف الفرقه اللي غادي تقابل معها في النهائي في النصف النهائي باش تطلع للفينال. يعني كاس اللي ممكن انها ترجع لك موارد ماليه مهمه، وكذلك غادي تشد منها فلوس، وكذلك هاد الفلوس هادو غادي تزادوا على اللي غادي تشد الوداد هاد العام كامل، لا سواء من الوصول ديال النهائي ديال دوري ابطال افريقيا. كذلك في حاله ما يعني فازت باللقب ديال الدوري الاحترافي غادي تزاد ديك 350 مليون يعني. وكذلك المنحه ديال الجامعه الملكيه، كذلك المنحه ديال جهه الدار البيضاء الكبرى. يعني غادي يكون عندك موارد ماليه مهمه اللي ممكن انك تستثمرهم وتمشي تجيب لاعبين من الطينه الكبيره اللي ممكن انهم يضخوا مبالغ اللي ممكن انك تجيب بهم لاعبين اللي يديو ويوصلوا الفريق الوداد الرياضي الى المبتغى ديال الجماهير ديالو. فالوداد ما بقاش يعني دابا تطمح انها توصل للربع النهائي وتخرج من دوري ابطال افريقيا او توصل للنصف، فخصها ديما اما فينال متوج او وصيف. 2017 دات اللقب، 2022 كانت عفوا فائزه باللقب، وفي هذه السنه هذه كانت الوصيفه ديال البطل. يعني تنتمناو حظ موفق لفريق الوداد الرياضي على المستوى العربي وكذلك على المستوى الافريقي ولكن على مستوى البطوله ففي ذلك فليتنافس المتنافسون. فما بقى لي الا نشكركم على الدعم ديالكم ونقول لكم يستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.